هنا شكد اخبر. شباب، ما جاي استوعب جاي يصير. شباب، ما جاي استوعب، استوعبوني. يعني بربكم تيك توك العراقي هيك وصل؟ هذا العراق ابو الحضارات. كنت صاحبي دز لي فيديوهات على التيك توك، اريد اسوي يعني ردة فعل عليهم. طب العمق التيك توك ها، من طب العمق التيك توك، يعني باخر التيك توك تلقى ذني الفيديوهات. هسه راح اشوفكم اياهن كلهن، محضر لكم وجبة دسمه. استلم استلم، يعني استلم يا أمة الثقلين، استلم. okay، العب الحركة شو يسوي؟ يا ويلي، قد عمره هسه هذا؟ ما يطلع عمره بال 23، 22، روح 21، يعني ما يفتهم له شنو مثلا؟ فهموني. باش يسوي الحركة هاي الأخيرة. ايش في يا حبيبي؟ ايش فيك؟ هذا عندي صاحبي واحد نفسه همين بالضبط، منقد للنعال، وتشوفوني يعني لابس زنجيل وفاتح القميص، البطنه موصله صرته القميص، وداق وشم هنا وهيك يعني يصور. وينك؟ واحد يصور هيك، يصور هيك عدل، حاط الكاميرا قدامك. شوف سوى عنده شوية ميلان على جهة الوشم. شوف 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 شوف، شوية عنده ميلان، شوية رقبته خطيه توجع بيه شرجي. okay، هاي نفس الاغنية بس نكنسل هاي. انا الفرح للناس والفرح عادة، من كثر ما محبوب صرت السعادة، صرت السعادة. هاي مال الاغنية مال سعدون سعدي مال طيط. وش طيط؟ رحمه لوالديك. هي okay حلوة يعني بالبداية وبالنهايه، بس مال طيط خربتها، ولو هي صعدت ترند، بس يعني شنو الفايده؟ طيط، وشنو الطيط؟ رحمه لوالديك، ايش قد كبرك وتقول طيط؟ okay، المهم ما علينا. شو اسمع؟ بمناسبة السنة الجديدة أحب أقول للي جرحته خي خلي لزقه. الله اكبر، العاب على كيفك، راح يباع سبونج بوب، على كيفك يا لزقي يا جريح، شو السالفة؟ وروح باع توم جيري، سبونج بوب. من كنت بعمره كان كنت اصلي فوق السطح على مود الله يشوفني. الله يستر من ذولا فوق ال 2010. okay، دقيقة، عيد الفيديو، عيد الفيديو. ايش بيها بردان لو شنو؟ شو رقبته بيها كساح؟ okay. العب هاي بيصرع شنو؟ خايف بايق لبوقه لو شنو مثلا؟ ايش فيه حبيبي؟ ايش فيه؟ اذا مخطوف قول، ذا مخطوف، شو السالفة؟ والله ذا مخطوف او مهدديك يعني قول، مو تطال سوى الحركات تريد طق رقبتك ما ادري شنو. طبعا هاي الزلاطه شوية بعد ما طبعا الوجبة الدسمه. شوفوا، خلي الصغار يطلعون من الفيديو على مود يعني نطب على شو اسمه. okay، اي واحد صغير خليه يطلع من الفيديو. تبع الجمال شو الحلويات. عاد هو ما يدري بالسالفة شنو بابا، عاد على اساس واحد جاي يصوره، هو ما يدري، جاي يلعب بالموبايل. okay، يلعب بالموبايل، ما ابا واحد ها جاي يصوروني باع، تفاجئ، انتبه على الكاميرا باع شلون سوى روحه تفاجئ. خجل خطيه، وقع خطيه خجل وبقى يباوع على الموبايل وهو اصلا مصور روحه. okay، حتى الضحكة مبينة مصطنعة، يعني hello hello ها، شنو هذا؟ ايش فيك؟ مرجل، طفت الكهرباء ولا بس صح تتمرجل قبل طفت الكهرباء. شنو؟ دقيقة، والله صدق شنو hello؟ هو شنو؟ ايش فيك يعني هذا؟ حبيبي ايش فيك؟ قول يا الله يا شباب، ذكروا الله، رحمة للإسلام، ذكروا الله. شباب، ما جاي استوعب، استوعبوني شباب، ما جاي استوعب هذا. هذا بنيه ولا ولد؟ بشرفكم هسه شلون تميز انه بنيه ولا ولد؟ حاط شعر هيك وحاط حمرة مدري هذا الفلتر، يعني مخلي 17 فلتر، طبعا يطلع هيك. شنو زين هسه انت سويت هذا الفيديو، انا شو استفاديت من الفيديو؟ مثلا لا هو يضحك، لا هو يبكي، لا هو بفائده، لا هو بنصيحة، شنو المغزى من الفكرة؟ شنو؟ okay، بها شلون حاط شعرها. اوله اوله. مو قلت لكم صغار طلعوا، بعد شو عندكم باقيين هنا يا معودين؟ هلا والله بربي، صدق هاي صدق يعني عادي وقدام الناس. هسه على الاقل روحوا بختله، شوفوا لكم زويه. والله قدام الناس كلها وقدام التصوير، شوفوا لكم ختله وحدكم، انه بيصورون. انت قلت لك يصورون. جهنم ترحب بكم، يا مرحبا بالحكومه. يعني بشرفكم، يعني بشرفكم هسه هاي حمرة لو فلتر؟ بعد الحركة اللي بالبدايه، ما ايش سوى اغراءات، رحم الوالدك انت ولد تريد تسوي اغراءات، يعني ما تسوي اغراءات للولد؟ يعني هو ايش في حبيبي؟ ايش فيك؟ يعني ترى البنات اذا يشوفن هيك ما يقولون wow wow شنو كذا بنيه wow. وشنو حمرة لو شنو؟ لا والله جديات، يعني اللون الاحمر مالته بحمر هذا مستحيل، يعني بس فلتر. قاعد اشتم okay. ريحه مال فراوله هيك غريبة من عندي، شنو هاي؟ اقول لك هاي الحمرة خالتي عجبتك؟ لا بس مبينة كلش يعني طعمها طيب. جرب، مو صح؟ الحمرة طعم فراولة. شو يجرب؟ وقف وقف، قول يا الله شو يجرب؟ إيه. لا ما اوه قبل قال لي حلو. ديروا وجهكم شباب. كلش طيب. عبالي راح يبوسني مداراتي والله. الله يا كبير، الله يا كبير، كفو. احس ما عاد شوف كسرت مال اخويا مو مالتي. الحمد لله شو ما بيها. الله يا كبير، خرب يومك، شلون سويت هاي؟ والله ابو المحتوى، لا ابو علمكم على المحتوى. في باب وتقفله ب switch، كون القلب في باب وتقفله ب switch. مستعدين للرقص بعد، مستعدين للرقص. بس مو انا كل ساعة تجيني صدمة، كل ساعة تجيني صدمة، ما ادري شنو السالفة، اليوم صدمات دق صدمات. ما ادري شنو السالفة هاي، شنو ترى التيك توك ما ميشتم؟ يعني هسه اريد اسال هذا صاحبي، اقول له يا اخي منين تجيب هاي الفيديوهات؟ رحمة لوالديك. انه انا راسلته قلت له اعطيني فيديوهات، لان ما عندي هيك فيديوهات. انا عندي بس يطلعوا لي بس اجانب، يعني فيديوهات يعني مضحكة او هيك شيء. والله يعني ما توقعت هيك اكو بالتيك توك لحد الان، بس طلعت جاي يصير يوم بعد يوم اسوء وانقص، مو بس اسوء. حركت اعصابي والله. المهم اكتبوا لي بالكومنتات اي شيء، حتى لو اكتب شلونك اي شيء. المهم لان اكون وصلنا لكم نهاية الفيديو، لكم اشتركوا بالقناة. Nothing can stop me, I'm all the way.